يعطيكم العافية. عندنا هذا الغاد لاقى في مشكلة عم يطلع صوت، فجينا لنفكه بهي العدة اللي موجودة هون، ولكن الجديد في فتحة، والقديم يلي خربان ما في فتحة، فما فينا نستخدم العدة يلي موجودة هون. هي العدة هي حاليا ما فينا نستخدمها، فبدي اجرب بهالطريقة هي يلي هي عبارة عن 3 براغم مع موتر وراهن، نشد ونحاول نطلع هذا اللاقة لبرا، نشوف اذا الفكرة تاعي راح تزبط ولا لا. انا الصراحة ما جربتها قبل هالمرة، ولكن راح اشوفها هالمرة اذا بتزبط ولا لا. خلونا نشوف مع بعض اذا راح نطلع هاللاقة هيك ولا لا، لانه صعب كثير. هلا العدة انك تضغط جديد موجودة، فهمت علي؟ يعني العدة بتزبط على جديد وبفيك تضغطه، بس ما فيك تطلع القديم. فراح اجرب راح اجرب هالطريقة هي ونشوف مع بعض. شوفوا معي عم بدور البراغي 3 مع بعض، يعني بالتدريج 1 2 3، وعلى مهل شوي شوي وبلش يطلع. يكون طلع السن تاعه، وبنسحب شوي شوي حتى يطلع خالص لبرا. فالامور لحد الان عم تمشي كويس، بس ما لازم نشد كثير مشان ما ينكسروا البراغي او يطقش بوشي. هي صار طالع مسافة مقبولة يعني، ولكن هلا عم بعمل استراحة محارب، ايدي وجعوني شوي. مهم. عم يمشي الامور، وهلا بنركب الجديد بعد شوي. هاي طلعنا اللاقة القديم بهالطريقة اللي فرجيتكم اياها، كان عم يضغط على هالاماكن هي. وهذا هو طبعا كسر 3 4 براغي حتى طلع معي، ولكن طلعته بالاخير. عذبني شوي، رجع لي ايدي شوي انا وعم بشد فيه، ولكن بالاخير طلعته برا. هلا بنطلع هي الغلق هذا، بنشيله بنحطه على الجنب، لانه بدنا نضغط جديد لازم يركب هذا او هي العده لازم تركب عليه. بفوت هذا البرغي الطويل او هذا الشتنجه، تركب فيه من هون، تفوت لجوا بتشده وبيمشي الحال، وهيك تكون امورنا ان شاء الله بالسلام. طبعا انا هلا بالمراحل الاخيره عم فوت اللاقه، نسيت ما اصور فيديو. المهم بدك تحط كتير فت هون، قد ما فيك فت، ايش قد في فت بالعالم تجيب وبتحطه على المكان هذا بين اللاقه وبين الارضيه تاعه. فبتحط فت منيح وزيت منيح، وبتركب هاي القطع هيك. طبعا هذا احد الطرق لتدخيل هذا اللاقة، يعني هي مو الطريقة يلي لازم تنعمل فيها، ولكن اضطريت اعملها لانه ولا فيكتسوغ بيزبط على هذا اللاقة. يعني ما لقيت قطعة تشده لجوا، والقطع الموجودين ما بيطاقوا، فاضطريت اعمل هاي الطريقة هي، ان اضغطوا ضغط، وبالعادة بينضغط او بتنحط شايبة لإله مثل هي حواليه، وبتتركب عليها وبتنشد للآخر. ولكن للأسف ما لاقيت وحدة مناسبة، فأنا اضطريت أعمل بهالطريقة هي، ولكن طريقة شغالة وعملية. هلا بدي أضغطه للأخير، بتكون الأمور فانتاستيك يا معلم. هاي ركبت اللاقة يا شباب، والوضع فانتاستيك. شوفوا معي التركيبة الفانتاستيك والروعة. هلا علينا نحط شوية فت هون على الزنزور. أنا طبعا شلته مشان ما ينضغط مع اللاقة جديد، فممكن ينضرب، فشلته على جنب. فبحط له شوية شحم هون مشان ما يمسك، وبالايام الواحد اذا خرب هذا الزنزور يبدله بسهولة ويسحبه لبرا. غير هيك الامور كويسة، اللاقة وضعه كويس وتمام. فبتمنى الدعم والمتابعة. شكرا لكم، يعطيكم العافية. طبعا السيارة هي اوبل فيفارو.